c'est bénéfique pour la ville. Madame Bina, ils de l'extension. Sur les endroits où il y a une grande concentration de population qui m'a... Les universités ou la cité où il y a les différentes directions. Je crois que c'est un tracé qui a... le tramway a coûté 3 fois plus cher que son prix initial parce qu'il y avait le déplacement des différents réseaux. C'est ce qui a coûté cher. سي سور بلي الشعب فرحان سي سور سورتو من حاجه جديده وكاع وتانيك بوغ ايفيتي لا سيركيلاسيون توصل لبلاصه ديريكت عندك 10 مينوت ولا ان كار دور توصل هذه حاجه مليحه وتانيك اون بليس الشعب فرحان به ياك حاجه جديده علينا سي سور خير من لي بيس خير من بزاف صوالح تانيك بوغ لو بري تانيك مليح بور لو بري تانيك نقصينا زعما المشقه نقى حاجه نقيه البلاد هذوك الفوضى هذيك تسمى يقلع علينا هذه المشاكل حاجه مليحه للبلاد المجتمع قال لك ينفع الخاص والعام. Nous sommes vraiment très contents parce que ça va nous régler beaucoup de problèmes, le problème de transport et puis c'est beau, ça va embellir notre ville et ça va lui donner une image vraiment agréable. On est content. J'espère que ça va durer, ça va rester comme ça, que les citoyens vont être conscients et qu'ils vont garder tout ça propre et ça va durer des années, des décennies pour nous et pour nos enfants, Inch'Allah. Inch'Allah. Et nous sommes très contents. Voilà. أنا باغي نقول غير كلمة كيطلقوا لنا طرام في بلادنا هذا والله جاي جبال مطبوعة وتسقمت. نشكركم على هذه المبادره هذه تاع الترام هذه ورانا فرحانين وصافي بليزير زعما نشكر السلطات تاعنا اللي قامت بهذا الواجب تاع الترام هذا كنا نشوفوه غير في الاوروب دروك انا نشوفوه في الجزائر رانا فرحانين به وهكا غادي يسهلوا على الخدامه غادي كاع يسهلوا عليهم باش يوصلوا في الوقت والناس ما توليش تبكر بكري في الريسك. جبنا حاجه شابه الوهرن سقمونا به وهرن وقولوا لهم يحلونا بلاص هذا. On est très content pour ce tram, c'est une bonne affaire que l'Algérie a faite. Et c'est un moyen de transport très utile. Ça règle les problèmes, t'as les taxis, t'as les bus, voilà, on est très contents. وشكر على الجزائر وتحية الجزائر. حاجة مليحة سي نورمال حاجة مليحة خويا هو حاجة مليحة كل حاجة ترونسبور مليحة علينا حنا حاجة مليحة مادام هاد الصوالح مادام ملاح يا خويا حاجة انتيك حاجة مليحة وهذا الشيء يشرف البلاد ان شاء الله ويتنقص الأزمة على النقل لخاطر الضغط كبير على رغم ان الطرقات قليلة وكل شيء والسيارات بزاف هذا ينقص من الأزمة تاع النقل. الى سوبر حبيبي والله لا حاجه فور كاع والله لا صافي بريزيد كان يقعد كيما هكا وليدي والله لا حاجه تري فور كاع الله يجزع ربي يقعد كيما هكا وخاصنا الشعب لونتروتيان خاصنا الشعب يعاوننا وخاص ينهيو يفو ينهيو الغشي واحد اللي يشوف حاجه صابا ينهي يشوف يحضروا باش تقعد توجور دور خيه كما تقعد كيفاش هذا شي بور نوتر بيان هذا البيان تاعنا يفو فير يفو دي رومارك يفو ينهيو بزاف الحاله باش تقعد لك توجور حاجه مليحه الا ما تخليش كيف تخليش تقعد لك باسكو حنا غادينا نركبوا حنا ماشي واحد اخرين سي كوم سا كيفو فار
باش تقعد قدام خيا كما تقعد سي با بوسيبل. وخصنا ننهي ولي شي واحد ينهي حاجه يشوفه يخسر ينهي يهضر له يفو توجور يشبعوا كيما هكا وينقيو تكون حاجه طري بيان كاع. لا الحمد لله خويا، هذه حاجه مليحه تساعدنا حنا، تساعد لي سيتويان. العائلات يركبوا طرون افيك دون فاسون ترونكيل نو سون با ديرونجي. سي ما غير حنا نقولوا دابري سكو جي اونتوندي سونداج تاع الشعب قال لك باللي 6 mois c'est-à-dire si c'était par zone ça arrange quelques-uns par contre d'autres ne sont pas. En tout cas dans l'ensemble c'est très bien. Bon courage. Ça fait plaisir, ça fait grand plaisir. Bon, donc هذا خمل تاع بريفي، دوك بريفي يجيب بينا الوقت بزاف. هذا راه خفيف يدير ما با 5 مينيت يقلع بينا. وتاع حكومة ثاني راهي شوية يدير بينا الوقت بزاف، يدوفا يجيب بينا حتى 12 ونص 12 و20. صافي دوك هذا خير من هذا 4000 بصح عندي صوالح نقضيهم ونشور. في الركبه وكاع زعما شويه نوصلوا بكري وفاهم غايه زعما سيركيلاسيون طريق وكاع. لا حاجه مليحه هذه رايه كاع داروها لنا شاوله دوك نولوا نعرفوا الوقت اللي قيساش يفوت باش نجموا نعرفوش قيساش نخرجوا نعرفوا الوقت تاعه. لا الحمد لله انا فرحانين خاطر علاه هذه علينا حنا باش نكونوا مريحين منها السيركيلاسيون من هذاك الوقف تاع المقارعه تاع الابيس والحمد لله. لا طري بيان سا مانج كاع. لا الله يبارك صافي بليزير ماغري شويه روطار داروا فيه مي صافي بليزير ان بو دو روطار مي طري بيان. ان شاء الله وانا تكونوا بخير كاع. انتوما بخير وحنا بخير كاع. شابه في البلاد مليحه تاع بصح مساعدتنا غايه الغايه خير من اللي بيس اللي كانوا عندنا وكنا مبونين في السيركيلاسيون دروك الحمد لله سي بون تاع حاجه من الفور كاع. ان شاء الله غير يستحفظوا لنا عليه وصاي هذا ما كان.